السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله متابعين قناة تفسير الأحلام مع رانيا. هقدم لكم النهاردة تفسير رؤيا شخص مسيحي يصلي في المنام صلاة المسلمين. يعتمد هذا التفسير إذا كان هذا الشخص معروف أو على علاقة بالحالم فيدل على دخول هذا المسيحي الإسلام. أما إذا كان الشخص غير معروف ورأى الحالم أن المسيحي يصلي صلاة المسلمين يدل على أن الحالم سيترك الذنوب والمعاصي وينال القرب من الله عز وجل وصلاح أحوال الحالم كافة وينال التوفيق من رب العالمين. إذا كان الشخص غير معروف ورأى الحالم أن المسيحي يصلي صلاة المسيحيين يدل على أن الحالم أمور الدينية متزعزعة ويشك في أسس دينه وأحكامها ورغبته في أن يغير دينه، هذا والله تعالى أعلى وأعلم. يختلف تفسير هذا المنام من حالة اجتماعية لأخرى. رؤية شخص مسيحي يصلي في منام العزباء إذا كان يصلي صلاة المسلمين يدل على فرج قريب للحالمة وخير كبير تنال بحياتها والتزامها بما أمرنا الله به من طاعات وعبادات وتحقيق السعادة والفرح لقلبها وتعيش باستقرار بحياتها الدينية والعائلية والعاطفية. وإن كان يصلي صلاة المسيحيين يدل على الهموم والاضطرابات النفسية. تفسير رؤيا شخص مسيحي يصلي صلاة المسلمين للمتزوجة. إن كان يصلي صلاة المسلمين يدل على استقرار بحياتها في كافة مناحي الحياة، صلاح أحوالها وأحوال زوجها وأبنائها وتربية أبنائها تربية صالحة وخاصة في أمور تعليم الدين، وهي أسرة محافظة وملتزمة دينيا وأخلاقيا. الاستمتاع بالخيرات والبركات إن كان يصلي صلاة المسيحيين يدل على المتاعب والمناغصات. للمرأة الحامل إذا كان يصلي المسيحي صلاة المسلمين يدل على أن الله سيكرمها بإنجاب مولود صالح وله مستقبل عظيم وباهر في المستقبل، خاصة فيما يتعلق بأمور الدين، وسييسر الله فترات حملها وييسر لها ولادة مولود سليم معافى من أي سوء إن شاء الله. سعادة وفرحة تحظى بها بعد ولادتها ورزق تنال هي وزوجها ماديا وتحقيق ما تتمناه بحياتها من أماني وطموحات. أما إذا كانت المرأة مطلقة ورأت أن شخصا مسيحي يصلي صلاة المسلمين يدل على مرور انفصالها على زوجها بسلام وتعيش بسعادة وهناء بعده ليكرمها الله بعده بزوج صالح وتقي يخاف الله فيها، ملتزم دينيا أخلاقيا، يعني ربنا هيعوضها خير كتير عن كل التعب والسوء اللي مرت بيها. رؤية الشاب الأعزب أو الرجل المتزوج فهي سواء إذا كان شاهدوا في منامهم أن شخص مسيحي يصلي صلاة المسلمين يدل على التزام الحالم دينيا وأخلاقيا وأن الله يكرمه بنجاح وتميز في كافة أمور حياته ويوفقه الله بأن يختار زوجة صالحة وتقية هتعينه على أمور دينه وحياته وهيصل لأهدافه وطموحاته. الرجل المتزوج هيعيش حياته الزوجية والعملية باستقرار وهناء وهيرزقه الله بالذرية الصالحة والتقية اللي هتجعلهم بارين بيه إن شاء الله. وإلى هنا تنتهي حلقاتنا ونلقاكم في تفسير جديد، فلا تنسوا دعمنا دائما بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم دائما كل ما هو جديد لنا. إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.